السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله القاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكونوا ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا نشارك معكم هذا الغديو هذا، بالاخص نشارك معكم التتبيله ديال الحوت اللي بغيت نشاركها معكم. فكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. ودابا ان شاء الله غادي ندوزو للطريقه ديال يعني ديك التتبيله. فهنا عندي نص معلقه ديال الخرقوم، عندي نص معلقه ديال القزبور يابس او الكزبره، عندي معلقه مع عمرش ديال التحميره او البابريكا، وعندي معلقه ديال الكمون، نص معلقه ديال السكنجبير او الزنجبيل، عندي راس معلقه ديال حبه الهيل، يعني شويه ديال حبه الهيل، ما تكثروهاش. فالمهم هنا كتمشيو على حسب الكميه. انا عندي هنا كميه ديال جوج الناس. هنايا عندي القزبر المعدنوس، عندي معلقه، عندي هنا شويه ديال الزعتر كما كتشوفوا، غادي نحكو هنا بطرف ديال اليديه. هنا عندي واحد 4 ديال الفصوص ديال الثوم فغادي نديرهم. المهم نتوما غادي ديروا الملحه، انا نسيت الملحه ما درتهاش، راه غادي نعاود نزيدها، ولكن نتوما ضيفوها معاه في الاول هكا ضيفوها، انا غير كنت نسيتها. انا غندير شويه ديال زيت الزيتون، غنزيد شويه ديال العصير ديال الحامض او عصير الليمون. هنا من بعد غادي نخلط هذيك التتبيله مزيان. كما قلت لكم ما تنساوش الملح ديروها. هنايا غادي نشد داك الحوت، غادي نحيد له الجلده ديالو، يعني الجلده اللي تتكون على الفوقانيه، وقطعته بحال ما هكا طريفات، يعني قسمته على النص. صافي هنا غادي نشرملو في هاد الشرمول هادو، وغادي نخليه مرقد فيها مزيان تقريبا واحد ساعتين ولا 3 السوايع، نخليه مرقد. يعني هكا الوصفه دار بكري وتبقى مرقده. هنا انا كما قلت لكم انا عزت شويه الملحه، نتوما ضيفوها في الاول. هنا من بعد غادي ناخذ الصينيه اولا هذا الطبسيل اللي تيدخل الفران. انا غنفرش ليه البصله. هنا البصله ولكن تقطعوا البصله رقيقه بزاف باش ما كانت رقيقه تكون احسن. هنا رشيتها بشويه ديال الملحه، من بعد غندير لها شويه ديال الثوم بودره، غندير لها شويه ديال الزعتر. هنا من بعد غناخذ هذوك الطرافي ديال الحوت ديال السرديل، غادي نشدهم، غادي ندورهم بهذيك الطريقه كما كتشوفوا، وغادي نحطهم هكا على البصله. المهم غادي نكمل هذاك الشيء كله، غنكملو كما كتشوفوا بحال هكا. غادي ندخلو الفران. هنا من بعد هنا غادي ندير كاسرونه، غندير فيها الماء، وغندير فيها واحد 2 وراق ديال الرند اولا الغار، حيت انا عندي هذوك غير صغار. ودرت واحد الحبه ديال الثومه، من بعد خليت الماء تغلى مزيان، وطلقوا فيه هذاك الثومه وديك ورقات الغار، ومن بعد لحتوا فيه داك هاد الشعريه اولا المقارونيه اولا كل واحد كيفاش كيسميه الرسول. هنا من بعد ما تسلقات راه انا صفيتها من الماء ديالها، غادي نخليها تقطر مزيان. ايوا وبالنسبه للغدا ديالنا كنوع على هذا الشكل هذا. من بعد ما طاب داك الحوت انا خرجته، فكنوع على هذا الشكل هذا، كيجي محمر زوين وفي نفس الوقت كيجي ناشف، ورافقته بشلاضه ديال الباربو والخيار وديك المقاروني اللي درت اولا دوك الرسول، وكانت معهم ديك الشرموري اللي كنت صاوبت معكم من قبل، ورافقته بلاصوص البيضه اللي كتكون ديال لي سالاد. فكنتمنى ان هذا الغدا ديالنا الاعجاب ديالكم. هنا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب، كنتمنى التوفيق ان شاء الله للجميع، وتنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.